يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف حالك؟ أنا على أحسن حال والحمد لله. ما اسمك يا أخي العزيز؟ اسمي شهزاد. وما اسمك أنت؟ اسمي أبو هريرة. ما اسم أبيك؟ اسم أبي عبد الغفار. وما اسم أبيك؟ اسم أبي إرفان لي. أين بيتك يا أخي؟ بيتي في مدينة نوابشة. وأين بيتك؟ بيتي في مدينة نوابشة. في أي منطقة تسكن؟ أسكن في منطقة جمشيد كالوني. من أي مدينة أنت يا أخي؟ أنا من مدينة نوابشة الواقعة في إقليم مصر. ومن أين أنت؟ أنا من مدينة نوابشة الواقعة في إقليم مصر. عفوا يا أخي، هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب. وما مهنتك؟ أنا أيضا طالب في المدرسة الشرعية. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في مدرسة بيت العلم. وأين تدرس أنت؟ أنا أدرس في جامعة بيت العلم. أين تقع مدرستي؟ تقع مدرستي أمام النهر قزروة. في أي صف تدرس؟ أدرس في الصف اللغة العربية للحفاظ. ماذا تتعلم يا أخ؟ أتعلم اللغة العربية. ولماذا تتعلم اللغة العربية؟ أتعلم اللغة العربية لأفهم القرآن والحديث. وأنت لماذا تتعلم اللغة العربية؟ أتعلم اللغة العربية لأنها لغة القرآن ولغة نبينا صلى الله عليه وسلم ولغة أهل الجنة. سررت بلقائك كثيرا. وأنا كذلك، إلى اللقاء.